أدري أننا ننتظر آيفون 13 لكن آيفون 14 إشاعاته جالسة تنزل، ونسمع عن زوم خرافي راح يقدمه نفس الآيفون الجديد، ومعقول أنه سامسونج ممكن تقدم أقوى معالج في جوال، وآبل تعلن عن بطارية متنقلة للآيفونات. شفنا شكلها وكل شيء، بس يا أخي ترددت أني أجيب لكم الخبر وتجيكم السالفة اللي نوعا ما غير. هذه حلقة جديدة من الأخبار اللي بتخليكم على اطلاع على آخر المعلومات في عالم التقنية، فتذكروا تكونوا مشتركين وفاعلين التنبيهات وحابين ومحطين تعليقات ومسوين كل الجهد المجاني اللي يديكم تسووه في الحلقات. فبسم الله أبدأ بتويتر وما نخلص منهم، شغالين ما شاء الله تجارب مو طبيعية. مين الهدف القادم اللي ناوية تويتر تنافسه؟ لينكدين. تويتر عندهم نية ينزلون بشبكة اجتماعية جديدة اسمها تويتر فور بروفيشنالز، يعني تويتر للمحترفين. المعلومة تم تسريبها من مسربين موثوقين اللي سربوا بعد تفاصيل الخدمة، تفاصيل مثل انكم تحددوا انتم بالفعل وشو، هل انتم مؤثرين، فنانين او اي تصنيف اخر، وتقدروا انكم تغيروه وقت ما تحبوا. وهذه نقطة مهمة، لانه لو تكلمنا على لينكد ان، هو من الزمن التقليدي المعتاد اللي فيه البزنسز تمشي بطبيعتها وبالريكومنديشنز، اللي شخص يعطي توصية على شخص ثاني ويجمع توصيات كويسة، يمكن يكون لك حظوظ أكثر في الوظائف. فجاء وقت التغيير، وكمان قالوا في التسريبات أنه يمكن الخدمة دي تبدأ في أمريكا، وقالوا أيضا أنه أي شخص يستخدم تويتر حيقدر أنه يعرض بيانات الأعمال الخاصة فيه، بحيث أنه يقدر يستفيد من خدمة تويتر فور بروفيشنالز. تويتر أوردي نسخوا سناب شات خلال فليت، ونسخوا كلوب هاوس من خلال سبيسز، وللأسف واضح أنه ولا واحدة منهم جحت بالشكل المطلوب، ولكن سدت فراغ. هنا لو تكلمنا عن خدمة قادمة حتنجح أو لا، يمكن تكون بروفيشنالز. شاركوني رأيكم في التعليقات وقولوا لي وش وضعكم. أنا عن نفسي أحس أنه يمكن تكون كويسة كألبوم يشمل لك أعمالك، فبالتالي تسهل الوصول لك مهما كان مجال أعمالك على تويتر عشان الناس تتعاقد معك. أكيد في القناة شفتوا الأشياء الجديدة اللي جات، منها أجهزة الجي تي من هواوي ومن ريلمي، وأيضا لو تكلمنا عن كاميرا إسفيز والمراقبة من أي مكان في العالم. كم كبير من المحتوى موجود، فلا يفوتكم تشوفوا. أونر واضح أنهم مبسوطين وشادين حيلهم في الرجعة. طبعا أقول رجعة بحكم أنه خدمات جوجل رجعت لها. الحين تسريبات تقول أن أونر شغالة على هاتف قابل للطي، الشاشة الرئيسية بحجم 8 إنش والشاشة الجانبية بحجم 6.5 إنش. لحظة، أونر قاعدين فعليا يمكن يطلعوا جهازهم قبل حتى هواوي؟ لا واضح انه صار عملية تسليم ملفات بين أونر وهواوي. تفضلوا خذوا، شكرا، هذه اشياء أونر. تلاقي على الورق حتى على الملف كذا بالغلاف هواوي محطوط عليه خط وحاطين عليه ستيكر أونر، او حتى كاتبين برصاص ما ادري. المهم التسريبات وصلت من مصنع الشاشات بي او اي، وهم يعتبرون الاكبر في الصين. يقال انهم شغالين ايضا على تقنيات لحمايه الشاشه القابله للطي من الكسر، وهذا شيء يكون جيد مره من اونر او هواوي. المهم لا زال في تفاصيل كثيره غير واضحه، لكن سعيدين باننا نشوف اونر ترجع للساحه بقوه. واضح كانوا مضغوطين طوال السنتين الماضيه، والحين جتهم الفرصه انهم ينافسون على قمه المصنعين الصينيين. نقطه انه هواوي واونر صدقوني ما يعني لي الموضوع شيء، يهمني انه التقنيات اللي كانت لهواوي والتقنيات اللي عند أونر توصل للناس وينافسوا من جديد السوق. وقبل فترة بسيطة نزلوا هاتف رائد، والآن شغالين على هاتف قابل للطي. كويس مرة يا أونر رجعتكم هذا. تعليق جانا من ماهر في أحد الحلقات الماضية على مرسيدس، معليش يعني معاه حق، يقول إنه حرام السيارة نفسها تدخل الصناعيات اللي هي الورش اللي عندنا، اللي فيها نقدر نقول ورش، يعني الله أكبر إيش بتكون ورش فيها ورود فيها ضغط. فالفكرة عزيزي ماهر انه السيارات الكهربائية حيكون من النادر انها تحتاج تروح لمراكز الصيانة والخدمة، والمفروض اصلا ان ما حد يقدر يفك الطبلوم حقها الا نفس الشركة المصنعة. مرسيدس حطت في خاطرها جهد كبير بانه الاستثمار في هالسيارة من المستخدم يعطي راحة بال كبير. تعليق ثاني جاء من اي اس على فيديو إسفيز. استغرب كيف في ناس لا تزال تثق في كاميرات المراقبة داخل البيوت، ولو بحثنا في يوتيوب بنحصل لقطات خاصة كثيرة تم تسريبها. ممتاز، خلينا نعطيك سيناريو. هنا موجود عندكم حوض سباحة صغير في المنزل، وحاطين كاميرا للأطفال اللي عند حوض السباحة، اللي الكاميرا بعيدة وقاعدة تصورهم، مو باينة التفاصيل كاملة، ولكن ودك تكون براحة بال إنه قاعد تراقب أولادك وما في أحد يصير عليه أي خطورة أو خطر. وأعطي على هالسيناريو أشياء كثيرة، فلا يعنيك إذا صار ما صار إنه تتسرب وجيه أولادك من خلال كاميرا مراقبة هدفها الأساسي إنه تراقب أولادك وتعرف أمورهم طيبة، أو إنه تراقب ممرك من الشغل وتعرف أموره طيبة. يعني مصنع بسكوت موجود في أحد بلدان العالم وصاحب المصنع يراقبه.
واحد حيقعد يسرب لقطات مصنع بسكوت، فضيحة مصنع بسكوت اللي قاعدين يحطوا الحشوة في ما تضبط. فالفكرة يحطون حشوة اللي هو الفيلينج قصدي. اوكي واحد يبغى فانيلا. الفكرة يا جماعة نعم في خطورة على المستخدم إذا حط الكاميرا بأماكن تكشف أمور المفروض ما يشوفها الغريب، ولكن إذا هي محطوطة في حوش في مكان مفتوح في أماكن مغلقة هذا شيء ثاني يا جماعة. المفروض الأمر الإيجابي الأكثر هو اللي يغلب عليه. ولا كان أخذنا نفس المثال يا أخي، معقولة في ناس للحين حاطة سكاكين في بيتها وقاعدين نسمع على الجرائم اللي تصير بالسكاكين؟ حسب التسريبات الأخيرة من سامسونج فهمنا إنه الجالكسي S22 القادم حيحمل معالج الإكسينوس 2200 واللي بيجي بمعمارية 4 نانومتر، شيء بيكون خارق جدا. إشاعات سابقة كانت تقول إنه الجالكسي S22 بيكون أول جهاز يقدم معالج سناب دراجون 895 الجديد، لكن كلام كثير إننا بنشوفه على أحد أجهزة لينوفو قبل. المنافسة مستمرة بين الإكسينوس وسناب دراجون رغم الاتفاقية ما بين سناب دراجون وسامسونج، لكن يبدو أنه سامسونج عندهم ثقة تامة أنه المرة هذه الإكسينوس حيتفوق سواء من ناحية معالج الصور أو معالج البيانات السي بي يو والجي بي يو. لا، واعطيكم تسريب قوي يقولون انه الاكسينوس القادم بيتفوق على الاي 15 بايونيك حق ابل اللي ما عمره احد هزمه بالارقام. من ناحية الجي بي يو البيونيك من ابل استمر لسنوات طويلة وهو يفوز في السي بي يو والجي بي يو. ننتظر ونشوف، يمكن ان شاء الله سامسونج تجيب هالمعالج اللي يكون اقوى من نفس معالجات ابل بالذات في معالجة الصور. ساعتها نعرف انه في شيء غلط قاعد يصير من احد الطرفين. شوف سوى هذا ايش فيه. كمامة للإيربودز. خلينا الحين اروح الايفون 14 وللمره الثانيه خلال اسبوع تقريبا نسولف فيه. تابعوا حلقه الاخبار الماضيه اللي رابطها موجود تحت بحيث انكم تعرفوا الاخبار السابقه، لكن اليوم حتكلم عن خاصيه الزوم او التقريب. يبدو انه ابل اخيرا صار عندها نيه انها تنافس في مجال التقريب وتبي تقدم لكم تقريب الى 100 مره. هذه المعلومات ظهرت بعد تسريب براءة اختراع لتفاصيل كاميرا تسميها ابل بالكاميرا المطوية، والتسريبات كلها توضح انه الفائدة الرئيسية هي تقديم تقريب قوي. الميزة ممكن تعتبر قديمة في السوق بحكم انه سامسونج وهواوي وغيرهم يقدمونها من سنوات، لكن السؤال هل ابل بتقدم تقريب 100 مرة حقيقي او انه من الاساس حنرجع لمسألة انه 100 مرة ويكون في هايبريد وهجين التقريب رقمي حقيقي واشياء زي كذا. ننتظر ونشوف، لانه الايفون 14 مرة بدري عليه، ولكن لا ننسى من التسريبات جزء من عالم التقنية والمعلومات اللي قاعدة تصير عليه. كلكم شفتوا بطارية ابل، البطارية اللي اعلنت عنها ابل وهي بطارية متنقلة للايفونات تدعم تقنية الماج سيف، يعني تقدروا انكم تحطوا البطارية خلف الايفون 12 او ايفون بيدعم الماج سيف مستقبلا، وهي تلقائيا بتثبت عليه وبتشحن الايفون لاسلكيا. طيب سعرها كم تتوقع؟ تقريبا نتكلم على 419 درهم او ما يعادلها بحول العالم. اما بخصوص الشحن نعرف انه ابل ما تعطي تفاصيل واضحه للبطاريه، لكن مكتوب عليها 1460 ملي امبير. هذا معناه انها تقريبا بتشحن الايفون ميني بشكل كامل واقل من شحنه كامله للايفون 12 العادي والبرو. اما بخصوص الماكس ما تعليق، تعطيه دفه او زي ما يقولوا كده بحصه دفه صغيره كذا. بطارية بهالسعر وحتى الايفون ميني ما ينشحن 100% كامل الا ما يكون في تفاصيل مع التجربة حتبان، وبجيبها وبجربها وبضبط الامور هذه كلها باذن واحد احد. وامر ثاني، بطارية مغناطيس على جوال، موضوع مو جديد، قوي سبق وجابت الاغلفة الخاصة فيها، وايضا بطارية اللي تمسك على الجوال وجربناها الفترة وكانت القدرات حقتها جدا ممتازة، بل البطارية كانت مرة كبيرة في السعة، وشفنا مع هالبطارية شحن بقدرة جدا كويسة. لا، والبطارية دي تمسك بقوة على الغلاف الخاص، مو زي بعض الكلام اللي قاعد يصير على بطارية ابل انه مو مرة تمسك على الجوال او الماك سيف نفسها بحكم او بعض التجارب الاوليه اللي صارت. العلم كامل بيجيكم بكامل التفاصيل باذن واحد احد، واكيد تكلم الحين العيد على الابواب. اشوفكم بعد العيد، والله يا رب يهنيكم ويهنينا بالايام الفضيله هذه، ويا رب يتقبل منا ومنكم، ومتشوق باذن الله لردات فعلكم بعد العيد مع التغييرات اللي بتصير. فاشوفكم وقتها باذن الله، لانه المشاريع اللي اشتغلت عليها الشهور الماضيه ذي باذن الله حتبدا تشوف النور بعد عيد الاضحى المبارك. الله يا رب يهنينا ويهنيكم. نهاية الحلقة، سبحانك الله وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. أشوفكم على خير بإذن الكريم.